موضوع الخطف بالشك ما بتحسش غير بشكة بسيطة خالص كأنه دبوس طرحة شكك في ايدك ولا كده. بيركب واحد جنب واحد في مواصلات عامة، وللأسف بقت في الشوارع كمان، وشكة بسيطة خالص خالص، مخدر مركز جدا مفيش 15-20 ثانية وبيغمى على الشخص. لسه الحادثة حاصلة من شوية، واللي راكب يا حبيبتي يا بنتي أو يا أخويا إذا كان راجل أو ست، والميكروباص التانية بيكون واقف مستنيه يحطوا فيه. الموضوع الحقيقه كلام غريب شويه وغير مؤكد، يعني احنا حسب معلوماتنا الطبيه اللي معتمدين عليها ما فيش حاجه زي كده موجوده. اعتقد ان هي دي موضوع كده معمول للسوشيال ميديا اكثر منه للحقيقه يعني.